Умираш, мен не ме интересува. Бог знае под коя възглавница си ги напъхал. Одеве къде се събу? Одеве се събух. Одеве там се събух и ги сложих на червеното, после Ще ги намериш сега. Търси около червеното, под червеното, възглавниците, ама не разхвърляй. Ой. Тази пижама ти казах, че сама няма да се прибере. Бебе. Бебе. Ще отиде в кофата за боклук. ممثل، ممثل. لا تنتبه، لا تنتبه، لا تنتبه. كم مرة بدي أقول لك انتبه؟ Ще отиде за кофата за боклук. Добре. Последен път ти казвам. Добре. Прибери я, прибери я. Обуй чехлите, докато си търсиш чорапите. Айде. مالي ممثل. بعرف، بس امبارح ضربت دقنك واليوم ضربت رجلك، كله مشان شو؟ يعني انتبه. ايه، انا ما توجعت، انت توجعت. هلا انا بدي اوجعك. اعطيني رجلك. لا، بدك تقرط رجلي بالطاولة؟ ايه، مشان وانت تتوجع. إيه، بس انا بنتبه ببعد رجلي، انت ما بتبعد رجلك. لتشوف قديش حلو لإلي، قديش مو حلو لإلي. إيه، بعرف بابا ما تتوجع. حلو. لورجيك قديش ما حلو. يلا اخ. لك إيه، خلاص ما بدي يا اخي توجع لي رجلي. انت انتبه. امك قالت لك البس شحاطتك ما عم تلبسها، هذا ما قلة انتباه. ايوه، كان في واحد اسمه الباتشينو. انت الباتشينو ومستر بي ورولد دينيرو. ورادي زازا. اخ. وين الطابع؟ ما بعرف وينها. بدي فوت فوري. واحد جول، واحد مو صفر، ما في شيء. اثنين. بابا، تعدلي قديش عندي. كم جول رح تفوت؟ ايه. يا. ويوم ما في شيء تقول صفر. صفر. العب مظبوط. طيب. برافو. لانك فوزت جول. ما فوت الجول. ما فات؟ ايه. لانه عالية كتير. ايه. هيك. شوف انا من هون بدي عم تقول. شلون؟ منيح. واحد. أنا بس صفر. جول ما فاز؟ ليه؟ كم مرة بدي أقول لك؟ ولا جول ما عم فوت. ماما شو السر؟ السر لأنك ما عم تركز. ركز، ركز. خلينا نركز. مو شرط تكون عالية بابا، شرط تركز شلون تضرب الطابة. تعال شوف، تعال من هون، تعال. شوف شوف هات الطابة، ركز، تعمل لها هيك، هاي بعيدة، جيب اضربها اقرب. انت تضربها؟ انت اضربها. ها. ايه برافو، لأنك عم تعمل حركات مضبوطة وحلوة. نط بابا، اركض من هنيك ونط ستة. طيب ما نطيت انت، نطيت من قبل ما توصل، حتى توصل تحت نط. ايوه ايوه نط. ليش؟ هيك لازم تساوي، شوي شوي بتتدرب. برافو للحلو، جول. 1-0. تعال من هون، من الكوريدور الكود ونط، يلا. هون. يلا خلص انا ما عاد بصورك، بدي اروح، عندي شغل انا. طلعني بس. طلعني، طلع علي. طلع علي. برافو. شفت شلون؟ شوي شوي عم تتعلم. اثنين عندي. جولين. جولين. 3 جوال. 3 جوال. مثلا شوف انا رح فوت جول من هون. ايه. لا انا متركز بابا. هاي اللعبة اسمها التركيز. لا هي اسمها شو؟ هي لعبة، هو لازم تركز بكل لعبة، بس هي اللعبة اسمها شو؟ ما بعرف. طابة. طابة. اللي كامشها بايدك اسمه طابة، وهي اسمها سلة، طابة طابة السلة. Yes. السلة. ايوه. ايه قديش عندي؟ 4-1. 4-1. 4 جوال فوتت. ايه. انت الصفر. يلا.